بسم الله. الحمد لله حمد الشاكرين، الحمد لله كما نقول وخيرا مما نقول، الحمد لله قبل كل شيء، الحمد لله بعد كل شيء، الحمد لله مع كل شيء، الحمد لله يبقى ربنا ويفنى كل شيء، الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه القديم، والحمد لله كما حمده الأنبياء والمرسلون والملائكة المقربون وعباد الله الصالحون، وخيرا من كل ذلك كما حمد نفسه في كتابه المكنون. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليمات الله وأنمى بركات الله وأزكى تحيات الله على خير خلق الله وسراج أفق الله وقاسم رزق الله المبعوث بتيسير الله ورفق الله إمام حضرة الله وزينة عرش الله وعروس مملكة الله، نبي الأنبياء عظيم الرجاء عميم الجود والعطاء ماحي الذنوب والخطاء، حبيب رب الأرض والسماء الذي كان نبيا وآدم بين الطين والماء، نبي الحرمين إمام القبلتين سيد الكونين وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين المزين بكل زين المنزه من كل عيب وشين، جد الحسن والحسين، در الله المكنون، سر الله المخزون، نور الأفئدة والعيون، سرور القلب المحزون، عالم ما كان وما يكون، سيد المرسلين، خاتم النبيين، شفيع المذنبين، أنيس الغريبين، سيد الأولين والآخرين، قائد القر المحجلين، معدن أنوار الله ومخزن أسرار الله وخزائن رحمة الله وموائد نعمة الله، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومليكنا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا وعوننا ومعيننا ووكيلنا وكفيلنا، سيدنا ومولانا وملجانا ومأوانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وإطرته المكرمين المعظمين وأولياء ملته الكاملين العارفين وعلماء أمته الراشدين المرشدين، وعلينا معهم وبهم ولهم وفيهم يا أرحم الراحمين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا صمدا بطرا حيا قيوما ملكا جبارا، وللذنوب غفارا وللعيوب ستارا، شهادة يوحى بها وجه الرحمن. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا، شهادة توقين بها إن شاء الله تعالى من النيران وندخل بها مع الرحيل دار الجنان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. أما بعد، فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله، اعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم، يوم يتجلى فيه ربكم باسمه الكريم ويغفر فيه للصائمين. ألا وللصائم فرحتان، فرحة عند الإفطار وفرحة عند لقاء الرحمن. ألا وإن في الجنة بابا يقال له الريان،
لا يدخله إلا الصائمون لوجه الكريم الملك الديان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ألا وإن نبيكم صلى الله عليه وسلم قد أوجب عليكم في هذا اليوم على كل من يملك النصاب، فاضلا عن الحاجة الأصلية عن نفسه وعن صغار الذرية، صاعا من تمر أو شعير أو نصف صاع من بر أو زبيب. ألا وإن آل طهرة لصيامكم عن اللغو والرفث، وإن الصيام معلقة بين السماء والأرض. ألا وإنها معلقة بين السماء والأرض حتى تؤدى هذه الصدقة، فأدوا طيبة بها أنفسكم. تقبل الله والصيام منا ومنكم ومن أهل الإسلام. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ألا وإن ربكم فرض فرائض فلا تتركوها، وحرم حرمات فلا تنتهكوها. ألا وإن نبيكم صلى الله تعالى عليه وسلم سن لكم سنن الهدى فاسلكوها. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد، فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله تعالى، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والإعلان، فإن التقوى سلام ذرى الإيمان. واذكروا الله عند كل شجر وحجر، واعلموا أن الله بما تعملون بصير، وأن الله ليس بغافل عما تعملون. وقتفوا آثار سنن سيد المرسلين صلوات الله تعالى وسلامه عليه وعليهم أجمعين، فإن السنن هي الأنوار. وزينوا قلوبكم بحب هذا النبي الكريم عليه وعلى آله أفضل الصلاة والتسليم، فإن الحب هو الإيمان كله. ألا لا إيمان لمن لا محبة له، ألا لا إيمان لمن لا محبة له، ألا لا إيمان لمن لا محبة له. رزقنا الله تعالى وإياكم حب حبيبه هذا النبي الكريم عليه وعلى آله أكرم الصلاة والتسليم كما يحب ربنا ويرضى، واستعملنا وإياكم بسنته، وحيانا وإياكم على محبته، وتوفانا وإياكم على ملته، وحشرنا وإياكم في زمرته، وسقانا وإياكم من شربته شربة هنيئا مريئا لا نظمأ بعده أبدا، وأدخلنا وإياكم في جنته بمنه ورحمته وكرمه ورأفته، إنه هو الرؤوف الرحيم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عن النبي صلى الله عليه وسلم: البر لا يبلى، والذنب لا ينسى، والديان لا يموت. اعمل ما شئت كما تدين تدان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيبنا وقائدنا وقدوتنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم أبدا، لا سيما على أولهم بالتصديق وأفضلهم بالتحقيق أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى أعظم الأصحاب مزين المنبر والمحراب أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان أبي عمرو عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أبي الحسن علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم ورضي الله تعالى عنه، وعلى أمنا سيدتنا خديجة وسيدتنا عائشة، وعلى جميع أمهات المؤمنين رضي الله عنهن أجمعين، وعلى عمي الرسول حمزة وأبي الفضل العباس رضي الله عنهما، وعلى بنت الرسول زهرة البتول سيدتنا فاطمة الزهراء رضي الله عنها، وعلى أبناء الرسول وأحفاد الرسول الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وعلى سائر فرق الأنصار والمهاجرة، وعلينا معهم يا أهل التقوى وأهل المغفرة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا أنت سميع قريب مجيب للدعوات. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وارحم صغارنا وارحم كبارنا واستر نساءنا واصلح شبابنا واحمي بلادنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في غزة وفي فلسطين، انصرهم بنصرك يا الله، وامددهم بمددك يا الله، أيدهم بتأييدك يا الله. اللهم ارحم شهداءهم ونساءهم وشيوخهم وأطفالهم في الغزة يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. انصر إخواننا في الشام وفي العراق وفي كشمير وفي بورما وفي باكستان وفي كل مكان يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان. ثبت أقدامنا على الإيمان بجاه حبيبك المصطفى العدنان، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأهم وأعز وأعظم وأكبر.